بسم الله ما شاء الله. في اقل من دقيقة باش لكم مشكلة فطور الصباح، كيكة هشوشه وبنينه وتذوب في الفم. اول مرحلة نفقسوا 4 عظمات، كاس ينقص شوية من السكر، sachet سكر vanillé، مغرفه قهوة قشور برتقال. نركضوا حتى يذوب السكر ونزيدو كاس حليب، كاس الى ربع زيت، 2.5 كيسان فرينة على مراحل، sachet خميرة جاتو، مغرفة ماكلة خل، وندهنو القلب متاعنا بشوية زبدة. نرشوا على الوجه شوية fruits secs مهروشة. نحطوها في ال four على 160 درجة. بسم الله ما شاء الله.